تسريبات عديدة تتوالى منذ الساعات الأولى لسقوط الطائرة العسكرية الأمريكية وسط أفغانستان بشأن السبب الرئيسي للحادث وهوية الذين قتلوا على متنها. موقع فيترنز توداي نقل عن مصادر استخبارية روسية أن رئيس عمليات الاستخبارات الأمريكية في العراق وإيران وأفغانستان مايكل دي أندريا قتل في حادث الطائرة، إذ بحسب المصدر فإن دي أندريا المسؤول عن اغتيال الفريق الشهيد قاسم سليماني كان من بين الضباط الذين قتلوا على متن الطائرة التي أسقطتها طالبان. دي أندريا من أبرز رجال CIA، عمل لفترة طويلة على ملف إيران، ويعتقد على نطاق واسع بأنه المسؤول عن اغتيال سليماني، وبأنه شارك مع الموساد الإسرائيلي في عملية اغتيال الشهيد القائد عماد مغني في دمشق عام 2008. دي أندريا قاد أيضا حربا سرية لسنوات طويلة ضد زعيم تنظيم القاعدة أسامة بن لادن، وتمكن من قتله في مايو أيار عام 2011. في ظل كل هذه التسريبات وإعلان طالبان إسقاطها الطائرة الأمريكية في ولاية غزني ومقتل جميع الضباط الذين كانوا على متنها، أكد الجيش الأمريكي تحطم الطائرة من دون وجود مؤشرات على أن التحطم كانت سببه نيران عدوة، نافيا وجود ضباط أمريكيين كبار على متنها. فيما كتبت صحيفة ميرور في هذا السياق أن الولايات المتحدة لم تعلق بعد على التقارير التي تفيد بأن دي أندريا قتل على متن الطائرة.